اطلق لها السيف، لا خوف ولا وجل. اطلق لها السيف وليشهد لها زحل. اطلق لها السيف قد جاش العدو لها، فليس يثنيه الا العاقل البطل. اسرج لها الخيل ولتطلق اعنتها كما تشاء، ففي اعرافها الامل. دع الصواعق تدوي في الدجى حمما، حتى يبان الهدى والظلم ينخذل. واشرق بوجه الدياجي كلما عتمت، واشرق بوجه الدياجي كلما عتمت مشاعلا حيث يعشو الخائر الخطل. واقدح زنادك وابق النار لاهبة، يخافها الخاسئ المستعبد النذل. اطلق لها السيف جرده باركه، ما فاز بالحق الا الحازم الرجل. واعدد لها علما في كل سارية، وادعو الى الله ان الجرح يندمل. والله اكبر، الله أكبر. وعاش العراق وفلسطين.